يا هلا والله بالشباب، شلونكم؟ وياكم اكسلر، واجيتكم بفيديو جديد. وان طال الغياب جيتكم بشي نار بوسط نار. اجيتكم اليوم بكراك نينجا مكرك من فريق اكسلر. ومثل ما علمتكم المميزات دائما تكون لعب تلقائي، دخول طاولات تلقائي، وخطوط الشيتو المميزة. اضافة على هذا مميزات اخرى مثلا اخفاء الهكر اثناء التصوير او البث المباشر، وايضا ميزة توقع الكسرة، وهواي مميزات اخرى تقدرون تكتشفوها بنفسكم. يا جماعة هذه النسخة تدعم تسجيل دخول جوجل، وتدعم تسجيل دخول فيسبوك والميني كليب ايضا. وحاليا ما اطول عليكم، الهكر موجود بسعر رمزي جدا ومنافس لكل الهكرات. وايضا اذا تحب تحصله بصورة مجانية تنضم لقناة التليجرام الموجودة بالوصف بايو، وايضا باول تعليق مثبت. وهسه ما اقدر اقول لكم شي غير بيس اوت.